كملنا الانتخابات، الصراع بيناتنا كمل بين الاحزاب كلها انتهى. هاد المواطنين اللي كيخرجوا للشارع ولا اللي ما خارجينش للشارع جالسين في ديورهم وخايفين، هادو مواطنين فيهم النص ما صوتش، في واحد النص صوتوا على هاد الاحزاب كلهم. هاد الناس هما اللي كاينين اليوم. هاد الناس ماشي ديال البام ولا ديال العدالة والتنمية ولا ديال الاتحاد الاشتراكي ولا حزب الاستقلال، هادو مواطنين مغاربة. قلت لك فيهم اكثر من النص اللي ما عندهمش، ما كيحملوناش. والبرلمان ما دارش خدمته. ملي كنقول البرلمان كنقول حنا الاحزاب، انا هو الاول، انا اعترف بانني في البرلمان ما درتش خدمتي، كنتحمل المسؤولية كاملة، ما درتش خدمتي، وكنقولها من هنا. ما اما البرلمان يشكل غدا لجنة التقصي، وانا موضوع رهن اشارته استمع ليا ويسمع لجميع الوزراء وجميع المنتخبين والمنتخبات، كانوا برلمانيين برلمانيات رؤساء جماعات. ما اما السيد وزير العدل ومع السيد وزير حقوق الانسان يعطيو دابا الامر النيابة العامة بفتح تحقيق مع الجميع، ويجيبونا كل شيء امام النيابة العامة ندوزو.